اليوم علاوي دا يطبخ لنا. ايش دا تطبخ لنا ماما؟ ها؟ شنو جاي تطبخ؟ كوز. كرب؟ شوفنا، تعال شوفنا ايش سويت. اي تعال، بس على كيفك. يمه يمه، باعوا باعوا طباخ مالتنا، عاشت ايدك قلبي. وراح يسوي لنا لفات، مو هاك؟ راح يسوي لنا لفات، راح يفتر علينا واحد واحد يسألنا شنو تريدون اخلي لكم باللفة. عاشت ايدك قلبي. يلا حتى بعدين تطبخ لنا تمن ومرق، okay؟ Okay. شلون واحد يسوي تمن ومرق؟ علي ولا طقه بالطبخ. علاوي يقول هو يحب انه يدير هذا الزبد اللي يقلون بيه. ما اعرف من جاب هاي الشغله. Vem att du ska göra så. Jag själv. تقول له من وين جبت هاي الشغله؟ يقول لي اني من وحدي. يقول اني اخترعتها وحدي. يلا جيب لنا الشغلات كلهن، خلينا نحطهن. يلا هو راح يسوي سلفات، تعال. وناس تختار ويا الكاتشب والخردل. يلا ابدي. وناس تختار ويا كلهم ska alla ha lök. Ja. الكل يريد بصل عليه. طبعا سيف utan ketchup, eller hur؟ Ja. هذا بيبسي هم. جنة senap وكاتشب وبصل، صح؟ Alla ska ha två. För att. يلا هسه يكمل اللفات ويرجع يشوفكم، مو صحيح؟ بس ليش هيك مخليها ها بعدك ما يلا. Ska bara lägga. Okej, det här är Seifs. وأقدم لكم أكثر بيت متناقض بالعالم. ساعة تلقون أكلنا كلها سلطة وبروتين، وساعة تلقون أكلنا أكثر أكل بالعالم مو صحي. بس شو نسوي؟ يوم هيك يوم هيك، والأطفال كانوا كلش مشتهين korv، يعني هاي النتيجة. عاشت ايدك علاوي. طبعا هاي مال سيف بدون كاتشب، هاي مال علي ويا الكاتشب، وهاي مال جنة كاتشب وخردل وبصل من هذا المقرمش اللي يجي جاهز.